السلام عليكم. مثل ما تشوفون، هاي التحويلات مال زين كاش، هاي حصلتها تقريبا ثلاث تحويلات او اربعة من تطبيق سنتات. كيف تحصل هالمبالغ وتحولها لمحفظتك الزين كاش على رقمك؟ تابع الطريقة. طبعا مثل ما تشوفون، هذا هو تطبيق سنتات. تروح تحمله، تكتب تطبيق، هذا تطبيق، تكتب اسمه او تكتب سنتات، يطلع لك مباشر وتحمل التطبيق. طبعا بعد ما تفتح التطبيق راح يطلع لك الواجهة هاي. طبعا فتحت التطبيق، تنطي انت انشاء حساب جديد، تخلي طبعا رمز الأحالة حتى يفتح وياك التطبيق. ركز وياي برمز الأحالة حتى يفتح وياك التطبيق: 82927542. احفظ هاي الرمز حتى يفتح وياك. طبعا انت من راح يصير عندك حساب، تقدر يصير عندك رمز تدزه لأصدقائك. تنطيه تسجيل برمز الأحالة، تمام، وتنتظر يفتح وياك التطبيق. طبعا تسجيل الدخول طريقتين عندك: رقم الهاتف والفيسبوك. رقم الهاتف تعطيه رسالة، راح يجيك كود على الرقم تخليه، او على الفيسبوك تربطه، تمام. بعد ما تربطه وتسوي الحساب راح يفتح وياك بهذا الشيء. مثل ما تشوفون، هذا عنده السنة الرصيدي $2.74. طبعا الفريق 281. كيف تحصل على رمز الأحالة؟ شلون أعرف رمز أحالتي؟ روح على هاي، هذا الرمز، كل واحد رمز خاص به، وتدز لأصدقائك، راح تربح أكيد منه. طبعا كيف أحول زين كاش؟ تروح للتحويل وتروح على الكاش وتكتب النقاط، ايش قد عندك نقاط تكتبهن هنا، تمام. مثلا لازم هو أقل شيء 20,000. 20,000 تكتب مثلا تقريبا 20,000 يطلع $3.40، وتعطي تحويل، تمام، وتخلي رقمك على الزين كاش ومبروك عليك. طبعا هاي ال20,000 تعطي موافقة للكاش. طبعا بالنسبة للحساب البنكي، هنا رقم الحساب البنكي والاسم على البطاقة، وهنا ال CVV وتاريخ الانتهاء، هاي خلف البطاقة. اما زين كاش، طبعا هنا تكتب رقمك بس على زين كاش وتقدر تحول بكل سهولة. اما كيف تحويل للاصدقاء، الى صديق، تكتب الإحالة مالته هنا وتكتب عدد النقاط ويتم تحويل النقاط إلى، وهذا كل شيء يخص التطبيق. اما كيف تحول تستلم رصيد، تروح على المتجر. طبعا هنا راح تطلع لك البطايق، 5، 10، مثلا هاي ال5، مثلا تختار البطاقة هاي من ال5 وتكتب هنا رقمك، ومباشرة بعد يومين 3 أو أقل شيء، يعني هو يوم، دائما يوم ويوصلك، تمام.